اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى الفيديو لهذا النهار يلقاكم مزيانين، صحتكم لاباس. الناس اللي اول مره كيشاهدوا القناه مرحبا بكم، ما تنساوش تهبطوا تشاركوا وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بالجديد ديالي في الوقت. والبنات اللي ديما معايا شكرا لكم على الدعم، وما تنساونيش غزالاتي من لايكاتكم ولي كومونتير، كيعجبني انني نقراكم ونجاوبكم. المهم غزالات تقولوا لي اشهد الرحيل باديه بها البنات. الروينه عندي البنات، ما كذبش عليكم، عندي الروينه ديال بصح هاد الايامات دازت عليا. ولكن المهم ملي تكون النتيجه كتخرج لك زوينه وهذا ما كيهمكش، هادشي كامل كيفوت. غتشوفوا معايا هنا البنات، هذا بيت ولادي غنبدا فيه الاصلاحات. يعني كيف عارفين بيت ولادي اللي كان الاول كان فيه واحد اللون هكا، واحد الصباغه بحال القهويه، بحال الصفراء بحال هذا، وداك اللون انا ما كانش عاجبني. المهم هذا البيت ديالهم جديد ان شاء الله غادي ندير فيه داكشي كله اللي عاجبني وكله اللي يعني كنتمناه يكون في داري كامله، فهمتوا؟ يعني غنصبغ البيت بالبيض، غنصبغ ان شاء الله هذا البيت كله بالبياض. هنا راه بداو الاصلاحات. اول حاجه تحك هذا الوسخ كله، لانه البيت كان مكرفس. شوفوا كيفاش كان البنات حالته، بلاصه ديال السيبوره حتى هي تجمع فيها الوسخ والبلافون. ومهم البيت راكم غتشوفوا حالته حاله، يعني ميمكنلكش تسكني فيه حتى دقيقه وهو بحال هكا. ميمكن لك زعما تدخلي ليه فراش جديد وهذا، يعني خص حتى هو يتقاد. حتى من الباب البنات غنصبغوه من اللور غيولي بيض، لان كيف كتشوفوه ماغون. صافي هنا بديت كنحيد في هذوك الباندات اللي كيدرجوا هكا الخيوطه وهذا، لانه ما غنديرش انا التلفازه في ديك البلاصه، غتجي حدا الباب وغادي نحيد هذيك الخاميه اللي كانت تمايا. المهم غنحيد داكشي اللي غيتحيد باش يبدا الولد ان شاء الله يدير الاصلاحات ديالو، يحك الحيوطه ويبدا الصباغه. صراحه البنات ما كاين ما احسن من البيض، وننصحكم الا بغيتوا ديروا هكا اصلاحات ولا بغيتوا تصايبوا شي حاجه ديروا البيض البنات، كيجي خطير وكيجي اللون ديالو يعني كيدير واحد البهجه يعني في البيت ولا في الدار ولا في هذا. شوفوا هنا راه بدا الكوش الاولى باش يحيد هذاك الوسخ، وهذا عاد غتعاود تصبغ المره الثانيه. المهم بالنسبه لهذا البيت هذا البنات خدا ليا يومين، ديال يومين، المهم 3 ايام بالاصلاحات اللي غيدير الراجل حتى هو. كيف كتعرفوا هادشي كياخذ الوقت، خصوصا الا بغيتو ديروا شي حاجه نقيه وشي خدمه نقيه وشي حاجه اللي زوينه، راه كتاخذ الوقت. هنا راجلي تا مشى الولد في الليل وكان ما عنده ما يدار وهكا، ودخل باش يصبغ هذيك البلايص اللي بقاو هكا، باش غير ينقص شويه. كعارفين ملي كديروا شي حاجه بايديكم حتى هي كتكون عندها واحد الحلاوه. وهنا البنات من بعد ما نشف البيت كتشوفوا معايا جا الصراحه البيض جا واعر. درت حتى البلافون بلات بالزيت، لانه الولد قال لي غتصبري على البلافون حتى ينشف عاد باش نديرو لتحت. كيشوف صبغ ليا صباغه وحده، لانه انا من النوع اللي بغيت ندير واحد الحاجه صافي كنزرب. هنا شوفوا الباب هنايا لا الكوش الاولى كان مازال خاصو يتعاود، حيت ماغو من اللور وبصعوبه باش انا كيترجعيه باش ترجعيه بيض. صافي يعني حيت هاد الشراجم البنات ضربتها لهم بواحد الحكه، كانوا حالتهم حاله. ما بغيتش نصبغ لهم هذاك الكادر ديالهم، ورغم ان الكادر ديال الالومنيوم كامل صبغته البنات، ما نكذبش عليكم. واخا غسلته بقات فيه ديك الصفوريه، وانا ديك الصفوريه ما حملتهاش تبقى نهائيا في البيت، مع الحاجه ملي ما كتغسلش وكتبقى موده هكا وهي مدايره، كيبقى داك الوسخ كيتراكم فيها. صافي يعني ما كتبقاش تخرج. هنايا كتشوفوا معايا رجعت شديت هذوك الشريجمات غسلتهم مزيان. صافي رجعوا كيشعلوا الصراحه، يعني ما بقاتش فيهم ديك الصفوره. انا غسلتهم قبل ما يسالي الولد الصباغه، باش حتى الا ما خرجوش نقدر ناخذ هذاك الكادر اللي بالبيض ونصبغوا له. انا صافي بغيت انا البيض خاص كل شيء يخرج بيض. المهم كيف كتشوفوا معايا البنات غسلتهم مزيان وخليتهم ما كينشفوا في السطح حتى الغد عاد باش هبطتهم وركبتهم. هنايا البنات راه الفيديو مصور على 3 ايام. هنايا النهار الثالث بدا راجلي صافي عبر العصا ديال الخاميه وغيبدا يتقوب وهذا باش صافي، حيت هو اللي صايب هادشي ديال الخاميه والبوله يعني ديال الضو، وصايب التلفازه. المهم صايب هادشي كامل، انستالاسيون كامله صايبها راسو. المهم هو عنده مع هاد التخربيق كنعصا الصوت ديال الدراري، كندير لكم المونتاج والدراري كيغوتوا. المهم اختي البنات هاد العصا هذه ديال الحديد كتجي الديكور ديالها زوين بزاف وكحله، بالخصوص انه دابا البيت هكا كله بيض، جا فيه هذاك الكحل، جا عاطي داك اللوين غزال. وتا هاد العصايات البنات كيجيو هكا في بيوت النعاس زوينين. حاولوا تختاروا حويجات لي سامبل. انا دابا عندي بيت نعاس ديالي بزاف ديال الحوايج خصهم يتبدلوا فيه، وبزاف ديال الحاجات الخوامي الالوان اللي مديره في البيت، وهذا كلشي ان شاء الله غادي نبدلو وغادي
نبارطاجيه معكم اكيد ما غادي يخزن عليكم حتى شي حاجه. مادام انني البنات كنشارككم كلشي، كنبغي كان بامكاني يعني ما نشاركش معكم هاد الاصلاحات وهاد الشيء اللي بديت كندير وهاد الروينه اللي عندي، ولكن بما انني كنشارك معكم كلشي ومختاره انني نوريكم اي حاجه، كنفضل اي حاجه كانت يعني اللي غتقدروا تستافدوا منها ولا غتقدروا نشاركها معكم وصافي. كي فيها استفاده كي ما فيهاش نتوما راكم كتبغيو يعني تطالعوا على اي حاجه. مهم بالنسبه للجناب هذوك اللي كيشدوا الخاميات حتى هما لي زومبراس يمكن كيقولوا ليهم، حتى هما درتهم في ديال الخاميات هما في الكحل وفيهم ديك الوريضه زوينين حمقوني البنات، هما ان شاء الله غادي نديرهم حتى في البيت ديالي. عجبني الديكور ديالهم وصافي. وغادي نركب هذيك البوله البنات اللي درت في السقف، ما درت لا ترياله حتى شي حاجه. هذيك البوله كتعطي واحد الاضاءه غزاله واعره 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 وما كتحرقش، يعني كتبقى لك دائما يعني مده طويله. ماركه خديت زوينه ولكن كتلصق هكا في الحيط، ما كتجيش باينه حتى هي مع جات بيضه بحال البلافون. جا واحد الديكور مهم انا عجبني. نتوما خليوا لي الاراء ديالكم لتحت. ان شاء الله النتيجه النهائيه ديال البيت اولا ديال الغرفه ديال وليداتي كيفاش جات ما غتشوفوهاش في هذا الفيديو لانه جاني طويل بزاف في المونتاج وقسمته لكم على جوج. ما بغيتش هكا يجي الفيديو طويل بزاف لانه فيديو فيه 30 دقيقه راه ما بقاش فيديو هذا راه ولا فيلم ولا فيلم قصير يعني غادي تملوا من الفيديو. داكشي علاش درت لكم دابا ان شاء الله الجزء ديال الاصلاحات وديال اشنو الحويجات اللي استعملت. والفيديو الجاي غادي يكون الفراش وغيكون كلشي اي حاجه درتها شاركتها معكم واي حاجه بغيت نديرها في الديكور وكلشي البنات. صافي هنا من بعد ما سالا راجلي دخلت البنات بديت كنحيد في هذا الشيء، هذاك السطل ديال الصباغه هذيك التخربيقات المهم كله اللي كان كيخدم بهم الولد جمعتهم تمايا حتى يجي يحيدهم وخرجت هذاك الشيء كله على برا. وبديت غسلت الارض وكلشي. الحيط راكم عارفين راه يلاه مصبوغ ما يمكنش غادي تعاودي تصبغيه ما ديوش عليا رانا صافي دايخه. غادي تعاودي زعما تغسليه. حيت هذيك الغبره راكم عارفين الحفير ديال الشنيول اولا التقيب ولا هذا كيدير الغبره وكيدير التراب والروينه. وانا فضلت ما ندخل حتى شي حاجه حتى نكمل الاصلاحات كامله، يعني تبقى غير شي حاجه اللي بغيت نلصقها ولا هذا ماشي مشكل. المهم التقيب ولا هذا بغيت نحيدو بالخصوص في هذيك الجهه اللي غيجيو فيها النوامس. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم دوز هكا شطابه ودوز جفاف وحاولت باش نحيد هذوك الجناب البنات دوك الباندات منهم الصباغه. الساعه ما بغاش تحيد ليا درت اليوم ما بغاش خصني ليسانس اللي كيخلطوا به الصباغه هو اللي غيحيدها ليا بالزربه. فهنايا كنت خليتهم قلت صافي حتى لانه غير هذيك الجهه اللي بقات عريانه هي اللي بقى باين فيها هذاك الصباغه ما الجهه الاخرى ما بايناش فيها. قلت حتى نجيب ليسانس زعما ونمسحهم عادي واخا نكون ديك الساعه فرشت البيت. المهم الغزال ديالي نتوما كتشوفوا معايا واخا ضربت واحد التماره 3 ايام ما نعاودش لكم، ولكن النتيجه ملي كتشوفي النتيجه في الاخر وكتشوفي وليداتك مرتاحين وكتشوفي انت راضيه على داكشي اللي درتي صافي يعني كلشي كيهون. ملي كتولي النتيجه كلشي كيهون وكلشي صافي كتقولي كلشي كيتعوض. المهم البنات بالنسبه لهذا البيت هذا راه صغر من بيت ولادي اللي كان عندهم الاول. انا بغيت ندير لهم هكا شي حاجه مجموعه. البيت الاول الصراحه فيه شراج مجوج وجعل الشارع وصداع حتى في النعاس وهذا وبارد في الوقيته ديال البرد بارد بزاف البنات. عرفتوا كي الصراحه كانوا مكرفسين في الوقيته ديال البرد. بالنسبه للبرد ضروري خصني نسخن ليهم، ضروري خصني ندير الشوفاج، ضروري خصني بزاف ديال الحويجات. ولكن دابا جاهم البيت مجموع جاهم صغير على قدهم. المهم انتم غتشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو الجاي غتشوفوه مزيان وغتشوفوا كيفاش جا والديكور اللي درت وهذا وكلشي. فصافي الغزالات ديالي الفيديو ديالنا هادشي اللي فيه ديال اليوم. كنتمنى انه يعجبكم وكنتمنى تشجعوني غزالاتي بلايكاتكم وتبارطاجيو القناه ديالي علاش لا معاك باش تدعموني كثر وباش القناه تزيد تعرف كثر وكثر وصافي. المهم هنا نتوما تشوفوني كنمسح في هذوك الجنيبات والو البنات عذبوني ما بغاوش يتمسحوا فصافي خليتهم قلت لهم بقاو تمايا حتى نجيب لكم الحاجه اللي غادي دغيا تحيد زعما دغيا غتحيد لي ديك الصباغه. صافي الغزالات كنبغي نقول لكم تهلاو ليا فراسكم وكنحماق عليكم. شكرا لكم بزاف على الدعم وان شاء الله الفيديو الجاي غيكونوا فيه شي حويجات اللي غادي يعجبوكم غيكونوا فيه غنشرح لكم كثر بزاف على هذا الشيء اللي درت وزعما علاش درت هاد الاصلاحات اولا علاش بدلت بيت علاش درت زعما علاش بدلت وهذا. مهم ان شاء الله كلشي غادي تعرفوه في الفيديو الجاي. كنبغي نقول لكم تهلاو ليا فراسكم وبسلامه عليكم وشكرا لكم على المشاهده. وبالنسبه للبنات اللي بقاو معايا حتى هنايا تفرجوا في الفيديو حتى الاخر شكرا لله يخطيكم على الدعم. ما تنسونيش غزالاتي من لايكات وبسلامه عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي اللي غادي يكون غيعجبكم بزاف. بوسات لكم كبار وبسلامه عليكم.